السلام عليكم ورحمة الله. خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر اي واحد كيدعمني واي واحد كيبارطاجي واي واحد كيدعمني بال like. الله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا والله يخلي لكم الصحة ديالكم اخوتي، الله ينوركم ليا. اليوم جيت نحسن عند واحد الحلاق، الصراحة تفاجأت، لقيت هاد الدري هذا. قلت كيفاش هاد الدري هذا؟ واش قلت لي واش انت هو الحلاق؟ قال انا هو الحلاق. قلت ليه هو المهم انا غادي نحسن عندك وغادي نشوف شنو كيفاش غدير الحلاقة، وغادي نخليكم مع خوتي تشوفوا كيفاش كيحسن وكيفاش غادي يدير الحلاقة. الصراحة راه موهوب هاد الولد هذا، راه هذا اصغر حلاق عندنا في الجرف. ادريس ادريس، الله خليكم معنا باش تشوفوا التحسينه كي دايرة. الصراحة تبارك الله وصلى على النبي عليه. هاد الولد هذا الصراحة صدمني في الاخر. ها انتم غادي تتبعوا معايا الفيديو وغادي تشوفوا كيفاش غادي يدير التحسينه. كيحسن بواحد الطريقة، الصراحة الثقة في النفس، والصراحة باش تشوف واحد الولد يعني قد هذا وكيحسن بهاد الطريقة والثقة في النفس، الله يعمرها دار. الصراحة كيحسن بواحد الطريقة موهوبه، سبحان الله العظيم. والله زعما الشباب كان هذا من هذا المنبر كنقول للشباب ما تضيعش وقتك في شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. سير تعلم لك الحرفة يا صديقي، راه الحرفة الا ما غنات تسترك، ولا تعلمتي الحرفة اكيد غادي تكون نقي في الاخلاق ديالك وفي التعامل ديالك، وما تعلمكش شي حاجة اللي خايبة. كما كتشوفوا بدات التحسينه كتبان. اسيدي اش غنقول لك، خليكم معايا في الفيديو باش تشوفوا النتيجة الاخيرة. هاد المصور كما كتشوف وبغى يدوز لي la visite العيني. الله يهدي علينا هاد المصور. كنحيي خاي سعيد اللي ساعدنا في التصوير. واي واحد وصل معايا لهاد اللقطة كنقول لك يا خويا الله ينورك والله يخليك صحيحتك والله يعطيك ما تمنيتي في هاد الدنيا يا رب، والله يفرحك في الدنيا وفي الاخرة. كنشكركم بزاف اخوتي، اي واحد وصل معايا لهاد اللقطة هادي الله يرحم ليه الوالدين والله يعطيك ما تمنيتي. واريك هذا هو اصغر حلاق عندنا في البلاد، اللي بغى يحسن يجي عنده، راه زعما العفو لله وصافي. كما كتشوفوا الصراحة كنحييه بزاف، الله يعطيه الصحة، وحس يعني تحسينه واعرة وزعما كيحسن باحترافيه. هذا الشيء راه الحرفة تبارك الله عليه وصلى على النبي. نشوفكم خوتي في فيديو جديد، شكرا على المتابعة، يلا السلام عليكم.